لا لا لك مو يا حبايبنا، ورجعنا لكم ب vlog جديد، وكل عام وانتم بخير. رمضان مبارك. مين طباخ اليوم؟ ميار بده يعملنا فطور، صح؟ فخم الاخر، صح. مجهز العدة؟ يلا. يلا رجعنا لكم مع ابو المير، بده يقول لنا شو مجهز الشيف ميار. بطاطا. okay. بطاطا، 6 حبات خبز، خبز، وهون صوصات، صار في مايونيز، كاتشب، هيك يعني اشياء حلوة. okay. هون في سمبوسة، اكتبوا لنا بالكومنتات. بدك تعمل سمبوسة؟ انتوا شو بتقولوا؟ سمبوسة ولا سمبوسة؟ احنا بنقول سمبوسة. okay، شو هون كمان؟ النجت والبرجر. ايوه، يعني شو الفطور؟ يعني شيء فخم الاخر، يعني برجر، بطاطا ونجت وسمبوسة. تمام، يلا نبدا. رجعنا لك يا ابو المير، شو جهزت؟ جهزت البطاطا. شو عندك الخطوة اللي بعدها؟ نحط البطاطا بالزيت، بس يعني هي شوي صعبة عليه، فرح نحتاج مساعدة من البابا. طلع من عندك على الباب. تعال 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 تعال، فوت فوت. شو بدك؟ شو بدك؟ شو مشان اعطيك تليفونك؟ يلا طيب بدنا نخلي ماما تصورنا. صور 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 صور. يلا. يلا. تعال. يلا. okay okay. اهرب اهرب اهرب. انا بدي احط تحت شوي. عشان ما تحرق حالك، تعال. okay، انجزنا المهمة. بعدين بتحط الجبنة هون. okay، بعدين هيك. فانا براهنك انت ما حفظت ولا شيء. لا فهمت. فرجيني وحدة، فرجيني وحدة على بين ما اشوف البطاطا انا. يلا. ايوه. لا خالصة، شايف ما احلاها؟ مو مثل هاي اللي انت عاملها، طلعت بتنا اياها. يعني نصها صح. برافو عليك، نصها صح. كلها صح. ابو المير، هالبطاطا شو صار؟ خلصت صح؟ يلا يلا يلا، ايوه برافو عليك. شيل شيل، خليها صفية شوي. okay، بعدين قرب الصحن، قرب الصحن، دير بالك بس. okay، دائما ما حد يفوت على المطبخ لحاله اذا ما كان شو امه وابوه معه، صح؟ صح. طبعا مو بس لحالي انا، ومين معك بالمطبخ؟ انت وماما. يلا برافو عليك. يلا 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 يلا، في معنا واحد صغير هون. جادر، برافو عليك، برافو. هلا يا حبايبي دور الهمبرجر. تمام، اعطيني واحدة انا انزلك اياها مشان ما تحرق حالك. 1 2 3. نزل الثاني، نزل الثاني، نزل الثاني. اقرأ المعوذات 30 مرة. لا لا لك مو غلط. اوه تريك الزيت. Oh my God. ماما منيح ما انا بالمطبخ. والله اللي كان هلا بتعلم. اوه شايف شلون؟ أيوة. شفت شلون؟ أيوة. هاك المعلم. شوف شوف هلا بسوي بسرعة، طالع لغنا الدنيا الزيت. تمام؟ طبعا مين ملتاش هون بالسمبوسة؟ مين اللي عم يعمل لنا السمبوسة؟ الماما. طلبنا مساعدة مين؟ الماما. شوف بس انا صايم. صح صح صح. بسم الله بسم الله بسم الله، يلا يلا يلا. كمان صايم، برافو عليك. يلا هلا شو عنا؟ خلينا نشوف البرجر لا ينحرق. طبعا هيك كمان في البرجر. شو بدنا نعمل هلا بابا؟ لسه لسه استنى شوي بدنا؟ عليك. استنى هيك. يا جماعة هلا دور البابا، هلا ببلش. تمام يحطهم. okay. اضرب يا ولد. يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد. okay okay. اوه لك على الطرف الزيت. ايه والله. لغنا الدنيا. وابوي. okay. شوف المعلمين، منظر شوف، اسطوري هون. شوف شوف. اوه. طبعا هلا مسكينين الناس، سامحونا اللي بيكونوا هلا صايمين. كمان احنا صايمين. لا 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 شوف مستحملين. شوف شوف شو عملنا هون. oh my God, oh my God, oh my God. الله يستر من الماما، وسخنا لنا المطبخ. بالخطوة الثالثة صح؟ أول شيء شو؟ البطاطا والبرجر. هلا يلا فرجيني قوتك، يلا. رعب رعب. يلا يلا الله الله عليك يا شيف، شو هالفن هذا؟ هوبا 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 هوبا. شوف الماما شو نظفت شوي من ورا اللي وسخته انت قبل شوي. لا هيك. لا هيك هيك تنتين مع بعض مرة واحدة، هيك انت مش تكبر. يعني كثير. يا جماعة الخير هلا دور مين؟ البابا هلا يحط النجت. نجت. okay. okay يلا بلش يا ربا، اهرب. اوبا يا سلام، الله على الزيت صار بالأراضي، صوت طرب يطرب. الله الله الله. شفت تحط 2 2. لو لقيت هيك فجأة الكاميرا هي ها. طيب جماعة الخير، انتوا شو بتحبوا أكثر، البرجر ولا الناجت؟ اكتبوا الكومنتات. طبعا الهمبرجر صح، البرجر والسامون هلا بجهزوا ميارو. وشو هاي؟ البطاطا والناجت والسمبوسة. هيك تقريبا انت كل شيء اساسي خلصته صح؟ بس انه باقي بس انه نظبط نحط الصوصات والبرجر وهيك يعني اشياء. وهون الماما شو بدها تعمل؟ فتوش. فتوش. على بين ما انت شو تعمل؟ البرجر. يلا بدنا نجهزهم هلا. يلا يلا هاي جاهزة بابا حبيبي. يلا ابدا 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 ابدا، شيل هاي شيل هاي حبيبي. هلا بعد ما رجعنا حطينا الكاتشب والمايونيز. يلا. باقي نفرتهم. يلا محاربة في هون. ايوه دير بالك، حط هيك خليه يغيب. سكرة منظرهم بشهي. طبعا نحن بنعمل زيادة هيك لأنه ندى وجاد بيحبوا ياكلوها هيك بدون سمون. طبعا هدول الي ولك للماما، وهي البطاطا والسمبوسة. وهون الماما بدها تعمل فتوش. هيك تقريبا خلصنا، باقي لنا شو؟ بس الفتوش والفينتو. الفتوش على الماما، بنعمل الفينتو. بس شو؟ الفينتو اخر شيء بنفرجيكم اياه بعدين. okay شوف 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 شي بجوع. ها لا نمت شوي ريحت. ها مين جا؟ فين فاق نداوتنا. هلا شو دور شو؟ لك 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 المغرب بده يأذن، باقي دقيقتين. شوف يلا بدنا نجهز شو؟ الاكل. لا جهز الاكل هلا بدنا نقله، بس بدنا نجهز. ميار بده يعمل لنا شو؟ العصير. هو احنا بنصب لعند هون؟ فينتو ما بعرف، انت بتعرف. انا بعرف. مو الماما دائما بتقول لك شلون تعمله. يلا يلا روح. بسم الله. بحط فيها مية. مية باردة. ها؟ ايه. رح بس بدنا شوي. يلا ندمتي حبيبي. خلينا بلشي نقلي انت. يلا عشان لانه على الاذان. يلا بابا حبيبي. هلا نحن عبينا مثل ما هو بالضبط بده. يلا. مي الباردة الكولر. انا طباخ. نداوتي نداوتي صحة. يلا بابا انا جعت. كله. وانا عطشت. كله. يلا بتقدري تشيلي لا الصحن بدون ما تكبي؟ ما بتقدري صح؟ طيب بتقدري تشيلي هذا هاي الصينية اللي هون؟ شوف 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 يعني المنظر. اوبا. يلا خي شيليها وديها. كنت تقولوا لي ميار وين رايح خلصت؟ يلا تمام. اوبا. هذا اخر طبق من تزيينه. طبعا هذا ما انت اللي عملته، مين اللي عمله؟ ماما. تمام. هاي السفرة نهائية، هاي المنظر الأخير. الفانوس. فانوس رمضان، زينة رمضان. جاد ندى ميا إلا درع على اليوتيوب. كم باي؟ باي دقيقة. دقيقة ليدين. أكل بدأ أول واحد. طيب بدك تذوق وتقيم البرجر اللي عملته صح؟ أعطيه العصير، أعطيه العصير. عصير برجر. برجر برجر. دوق البرجر قايمة مياه على بين ما أنا أصب لكم عصير. أول شيء برجر. بسم الله. يلا دوق. أيوة هاي صوت إلا. كيف؟ خرافي. طيبة؟ لا. يعني yummy yummy. تعال انا راح دوق السمبوسة. لا دوق احسن. بابا ما تتذكر هذيك مرة اشتريت لنا iPad؟ اي بابا طيبة طيبة، انا بعطيها 10 على 10. انت شو بتعطي البرجر؟ 10 10. 10. طيب انا 100 10. يلا هلا بدو. وهون وصلنا لنهاية شو؟ ال vlog. وشو بدنا لكم؟ بدكم تحطوا like واشتراك وانشروا المقطع بكل مكان. يلا سلام. سلام.